السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا. اليوم غندير واحد ال rouleau ديال البطاطا وغندير الكفتة ديال الدجاج. هنايا عندي هاد الصدوره ديال الدجاج، غسلتهم مزيان بالحامض والملحه والخل وفركتهم مزيان، ودابا حيدت هذوك الصدوره درت ليهم سلوفان كيف شفتوا معايا، وغنحيد واحد الصدر ديال الدجاج غنديرو نطحنو كفته. هنا كما شفتوا معايا البنات انا غادي نطحن الكفتة مزيان. هنا درت فيها القزبر ومعدنوس، درت فيها شوية الكمون، فلفله حمراء، شوية الابزار، شوية الخرقوم بلدي، وغنديرها في المقله تشحر مع شوية البصله. درت البصله حتى طاحت، تشحرتها شي شوية، عاد سيبت على هاد الكفتة هادي. غنديرها مع ال rouleau ديال البطاطا. البطاطا كتسلق، درت كيلو ونص ديال البطاطا، وغادي ندير مع هاد الكفتة هادي بعد ما طيب. هنا غنبقى نشحرها مزيان حتى توقف مزيان وتجي في سميتو هذا طيب مزيان. هنا كما شفتوا معايا شديت هذيك البطاطا صفيتها من الماء وكنعركها مزيان. كل واحد شنو عنده اي حاجة يعرك بها، يا كاس يا هذه ديال ال mixeur يا هذيك ديال المعسه ديال البطاطا. هنا كما شفتوا معايا البنات نهرسها مزيان، تهرسوها مزيان، وعاد نديرو فيها التوابل. هنا كما شفتوا معايا البنات انا درت هنا القزبر والمعدنوس، ودرت معلقه ديال صغيرة ديال الابزار، ودرت جهد معلقه صغيرة ديال الملحة، وغندير معلقه صغيرة ديال القزبر حبوب، كيجي مع البطاطا كيجي متواتي كيجي زوين. هنايا درت نص معلقه ديال الخرقوم بلدي، غندير جهد جوج معالق كبار ديال الزيت بلديه. هنا غنهرس الكل وغنجمعو، غندخل العطريه مزيان في هاد البطاطا. غنبقى نعرك فيها مزيان تدخل فيها العطريه وهذيك الزيت البلدية. صدقوني البنات كتجي لذيذة وكتجي زوينة، الدراري كيشبعوش منها، كتجي زوينة وكتعجب الكبار والصغار. هنا غندير هاد السلوفان هذا ديال المطبخ، غادي ندهنو مزيان هكا بالشيته بالزيت البلدية، وغادي نخوي ديك البطاطا، غادي نقادها ونطراسيها ونقادها كما هاد الشكل هكا بحال هكا نيه، تصايبيها واحد السمك يكون ما غليظ ما رقيق. هنا باش ندير نقادها مزيان درت ليها هاد العود هذا. هنا غندير هاد الكفتة هادي ملي وقفات وطابت تحمرات وتقادات، هنا غنديرها الوسط، غنقادها فوق منها. غندير شوية الفرماج الوسط، هاد الموتزاريلا انا déjà كنت شريت باكية باش بقات لي، كان مرة كندير ليهم هكا نيه بالبيتزا، كتجي زوينة. هنا غنديرها كتجي ملكه من الوسط، كتجي زوينة كتجي لذيذة. هنا كما شفتوا معايا البنات انا غادي نروليها وقديتها، غنخشيها في الفران، غتشد راسها شوية في الفران، وغادي ندير لها الفرماج احمر وموتزاريلا من الفوق. ونخشيها في الفران هو الاول حتى تطيب. هنا راه شدات راسها في الفران وجبدتها، عملت ليها هاد الفرماج احمر والموتزاريلا من الفوق باش تحمر تعطي واحد القرميشه زوينة. وهنا درتها في الفران غادي تحمر مزيان وتقرمش، تولي محمرة ديك الفرماج من الفوق، كطيب زوينة، كتطلق هذيك الكفتة فيها، كتجي لذيذة وكتجي ممتازة. هنا كما شفتوا معايا البنات انا غنقطعها معكم، كتسمعوا التقرميشه كي جات زوينة. هانتوما نقطعها هكا طروفه، كيجي داك الفرماج دايب الوسط، كيجي زوين، كتجي محمرة وكتجي لذيذة. شوف كيف جات، وما نقولش لكم المذاق كي جا زوين، جا زوين وجا رائع تبارك الله. هنا كما شفتوا معايا البنات غنختم بال dessert. بسم الله. هنا عندي كيوي، عندي ال banane، ال fraise، تفاح، غنقطعهم قطع صغار رقاق، وغن salade des fruits، كتجي زوينة كتجي رائعة. هنا غنعصر، ندير شوية الليمون عصير وندير شوية ال fraise وغنطحنهم مزيان وغنخلط بهم هاد العصير هذا، هاد les fruits هذا كيجي زوين. وما تنساونيش البنات من like ومن abonner، جزاكم الله خيرا. كاع البنات اللي مشاركين معايا يديروا لي like، تفرجوا المشاهدة كاملة، جزاكم الله خيرا.